لا تعتذر عما فعلت. أقول في سري، أقول لآخر الشخصي: ها هي ذكرياتك كلها مرئية. ضجر الظهيرة في نعاس القط، عرف الديك، عطر المريمية، قهوة الأم، الحصيرة والوسائد، باب غرفتك الحديدي، الذبابة حول سقراط، السحابة فوق أفلاطون، ديوان الحماسة، صورة الأب، معجم البلدان، شكسبير، الأشقاء الثلاثة والشقيقات الثلاث، وأصدقاؤك في الطفولة والفضوليون. هل هذا هو؟ اختلف الشهود، لعله وكأنه. فسألت: من هو؟ لم يجيبوني. همست لآخري: أهو الذي قد كان أنت أنا؟ فغض الطرف، والتفتوا إلى أمي لتشهد أنني هو، فاستعدت للغناء على طريقتها: أنا الأم التي ولدته، لكن الرياح هي التي ربته. قلت لآخري: لا تعتذر إلا لأمك. من روميات أبي فراس الحمداني. صدى راجع، شارع واسع في الصدى، خطى تتبادل صوت السعال، وتدنو من الباب شيئا فشيئا، وتنأى عن الباب. ثمة أهل يزوروننا غدا في خميس الزيارات، ثمة ظل لنا في الممر، وشمس لنا في سلال الفواكه، ثمة أم تعاتب سجاننا: لماذا أرقت على العشب قهوتنا يا شقي؟ وثمة ملح يهب من البحر، ثمة بحر يهب من الملح. زنزانة اتسعت سنتيمترا لصوت الحمامة. طيري إلى حلب يا حمامة، طيري بروميتي، واحملي لابن عمي سلامي. صدى للصدى، للصدى سلم معدني شفافية وندى يعج بمن يصعدون إلى فجرهم وبمن ينزلون إلى قبرهم من ثقوب المدى. خذوني إلى لغتي معكم، قلت ما ينفع الناس يمكث في كلمات القصيد، وأما الطبول فتطفو على جلدها زبدا. وزنزانة اتسعت في الصدى شرفة كثوب الفتاة التي رافقتني السدى إلى شرفات القطار، وقالت: أبي لا يحبك، أمي تحبك، فاحذر سدوم غدا،
ولا تنتظرني صباح الخميس. أنا لا أحب الكثافة حين تخبئ في سجنها حركات المعاني وتتركني جسدا يتذكر غاباته وحده. للصدى غرفة كزنزانتي هذه غرفة للكلام مع النفس. زنزانتي صورتي لم أجد حولها أحدا يشاركني قهوتي في الصباح، ولا مقعد يشاركني عزلتي في المساء، ولا مشهد أشاركه حيرتي لبلوغ الهدى. فلأكن ما تريد لي الخيل في الغزوات، فإما أميرا وإما أسيرا وإما الردى. وزنزانتي اتسعت شارعا شارعين، وهذا الصدى صدى بارحا سانحا. سوف أخرج من حائطي كما يخرج الشبح الحر من نفسه سيدا، وأمشي إلى حلب. يا حمامة طيري بروميتي واحملي لابن عمي سلام الندى. ونحن نحب الحياة إذا ما استطعنا إليها سبيلا. ونحن نحب الحياة إذا ما استطعنا إليها سبيلا، ونرقص بين شاهدين، نرفع مئذنة للبنفسج بينهما أو نخيلا. نحب الحياة إذا ما استطعنا إليها سبيلا. ونسرق من دودة القز خيطا لنبني سماء لنا ونسيج هذا الرحيل. ونفتح باب الحديقة كي يخرج الياسمين إلى الطرقات نهارا جميلا. نحب الحياة إذا ما استطعنا إليها سبيلا. ونزرع حيث أقمنا نباتا سريع النمو، وندفن حيث أقمنا قتيلا. وننفخ في الناي لون البعيد البعيد، ونرسم فوق تراب الممر صهيلا. ونكتب أسماءنا حجرا حجرا. أيها البرق أوضح لنا الليل، أوضح قليلا. فنحن نحب الحياة إذا ما استطعنا إليها سبيلا.